اسمع حيد البريكه حيد البريكه. صحة هذا يا انسان. دوز من الليل دوز من الليل. عبد الرحيم من عشاق ديالاتي وانا من عشاق القهوة. انا فضلت انني نشرب القهوة الغروب، هو فضل يشرب اتاي دابا، فلهذا نشارك مع اتاي ديالي هو يشارك مع القهوة ديالي، ولهذا داك صح. دخل الشبكه. يلا عيسى سايق فيك سخن الدورسو. ايه انا العوام عندي خساره الشميشه وصافي. انا تعجز يعني من العجز. الله يرفع عليك حاول جيها. اما كون ضربناه من ليه كان يكون الجو خار من ليه. ها لا من ليه حيت ما ضرباش يشم الشمه. راهو عيسى غادي راهو. راه كاين وحش اصاحبي. زارت كيضرب يطرف النار ديال الزيت بلديه. يلا سير السبع سير سير. شكون اللي ما عمرو شاف هاد العمليه هذه ديال انك تنصر الشبكه؟ على الله ان شاء الله يا ربي هذه تكون هاد العمليه هذه تكون عامره بالحوت، نطلعوا فيها شي حوت تغلى ان شاء الله يا ربي. او ما عرفتش واش الحوت الغليظ واش كيرو من الحاشيه ولا الوسط. نشوفوا الغالبيه كيكون في الوسط ياك الحوت الغليظ. او مدخل له القنبه هنايا العمليه هنايا. هاد القنبه نجبدها معاه من يديرها ياك ها. هما جابوا لنا باش يجبدوا الشبكه. وعيسى السبع شنو قال لك؟ ما تجبد ما والو. شوف التكنيك كيفاش داير تبارك الله. شوف هذيك العكريشه كتكون تيوصل البحر ماشي العكريشه العليقه ولا العلكه. انت دابا تشوف الفتح عبد الرحيم ما شاء الله وتبارك الله. اللهم صل على رسول الله. على رسول الله افضل الصلاه والسلام. نفكونا سير موراها. عندنا السبع حتى حاجه ما مستحيل. راس واحده فين سير هاد المرة واحدة في حجرة ولا فين راهي واحده تما الشبكه. شوفوا واش يفتحها ولا لا. حوت يا صاحبي. انا خلعتني بطل الحرام. واش حوته كبيره ولا؟ صاحبي قداش ليا صاحبي مالك يا عيسى؟ وانا عرفتها. شوف تبارك الله. شوف تبارك الله. شوف كرونت الماء هي الحاصله هي. مني دخلت. وعيسى علاش خليتي الحوته تهرب؟ واش غندير لها انا ما عرفتش. طلعتي واقيلا الشبكة. لا انا كنت تحت الماء ديك الساعه. ايوا غليت صافي. كبيره ولا؟ قداش ليا صاحبي؟ بغا يشدها هذا بيدو. لا انا خرجت حدا وجهي واش خلعتني. هذا ما يطيبش. هذا العقروش هذا طيب عبد الرحيم مالو ما يطيبش ولا؟ طيب باتير تقالت اخي. رميه ديروا الزنطيط ديالو. الزنطيط عندك هذاك يهرب هذاك بوزنطيط. اجرب عليها صاحبي. هذا هو خليه. طاسه خليتها ليه واقيلا. اللي واعر اخي ما هذاك واعر. وينو اللي واعر؟
السمك اللي كي الحجيله شوف كي كيغلي شوف كي الضربه هذه ما سقطش جبرنا هذيك كبيره صاحبي واش تخدم مزيان لا هما باقي الحيين لا علاش ندير ما طلعهاش من التحت انا كنزرعها يا ربي تكون شي حوته هنا يا هربتو قداش فلتت هاي لا مولانا ما كتبش هربت كتفلت هاد الشبكه ياك هربت الاخرى ما عرفناش منين خرجت خرجت من هنايا بصح كنت عرفتي شميطات تخيط من هنايا بحال هكا شويه ترقع ماشي يا اخي ما يمكنش ما تطلعش كاع ياك هذيك البلاصه اللي كيجي فيها هذا كيجي فيها الحوته هذا هو البلان شي قداش حوته هربت اش نديرو بهاد السلطعون كيعض هذا كيتسيبها ليا الشيء لا هذا دير هذاك خليها هيداك ما نضربوش شوف خليها كاميرا غير تسلطعوا واه الكسر ما كتعصب شو طرش لا شوف والله انت كذاب شوف بطلع حرام قداش من نار لا مالك يتغزي شوف كي قراص والله حرامي شو نشد له واحد البلاصه ما يقدرش يلحقني لي شوف هنا ما يشدنيش خير شو انا نغدر خليته يطلق ونوز شو ديك اليد دابا هذا عيد الامن هذا شاد تم عارفني انا ملو شي منظر ورخي الله يلا اش بعد الحوت عبد الرحيم نحطو في الشبكه الشبكه راه بقات ليش والله بريري هاي لا بريري هاي والله بريري راح مازال هذا الراح هذا صح واش مع ديك الحويته عبد الرحيم نجيبوا لا بريري هذا جمع ديك الحصيله صح شو هادي ما فيها لا عظم لا والو شي انا شو مش كيديروا بداو يضيفوا صغير مشات حنا غادي كيما كيبان لك الغريق تما ولا الشبكه ثقيله والله الا الشبكه ثقيله ثقيله واش كدير الشيا مازال ما تسيبش توصل الماك وفي وصلنا اول تحت عيسى اول تحت اول عنده اول الباقي غادي اخذ عنده وصل هكذا زيد اول
راه هو مشى. كتبدا والله تصحي والله تاكل حله ولا والله تاكل حله ولا سير تبارك الله عطاك الله الصحه. والله تسقيله الشبكه مرة دابا انا كنجبدها من هنايا وتقيله مرة راه هو شدها من عنده. دابا الشبكه داير له واحد التقالات لتحت كيخليوها تا هو. وتبارك الله شحال جار ديال الثقل ولا ها ثقيله بزاف. استنى عندك الشبكه شبر له هنايا وتلقاني بها راه فينا. راه قرب يوصل كيما بان لكم. راه دابا ملي يوصل غنكرفوها من لهيها غنكرفوها من لهي باش نجمعوا الحوت اللي كاين. راه هو وصل. سير اخو راي غير سير. عيسى وعيسى واجمع راسك جباد تنجبدوها وباش نلقاك بيها صاحبي. لا ما يخيلاش هو في يدو دوز خصني نتلاقاك بيها من هنايا. نكرف راه ما بقاش بزاف ونكرفوها. رخيها ولا احنا كرفناها من هنايا الشي احنا كرفناها. هو عيسى من بعد راح دخلنا الشبكه من لهيه. نيشان مع الاتجاه صافي. نيشان انا نتمجه ولا الغيس اش كيفاش كيدير. كيضرب كيخروضها ما شاء الله. نصحب الله على صدور حتى هو كيخروضها باش الحوت ما يهربش. الحوت لا شاف التخرويض كيرجع. دابا حنا خروضناها من لهيه ودابا راه مخروضاها حتى من هنا وملي راه حنا كارفين بالشبكه. شي ما كلشي عارفو. ها انا هربت وحده كبيره صاحبي. والله الا هربت وحده كبيره من هنايا. جري خروط حركوها حرك زيد راسك راه هو لهيه. راسك راه هو لهيه. راه سير نيشان عاد تما تقلب تلقاه. تما حسن تما نكرفوها من لهيه. ثقيله اصاحبي والله الا ثقيله كتب انا خفيفه. يا الله على مولانا. اللهم صل عليك يا رسول الله. اللهم صل عليك يا رسول الله. وكراف يلا جبد اخويا جبد يا بسم الله. اللهم صل عليك الى الجبده الرابعه يا رسول الله. واقيلا الجبده الثالثه مره الرابعه هذه. لا الرابعه. وحلات ولا واقيلا واحده هنايا. ما تقعدش من تما صرت قاعد من تحت. قاعده عند هذيك المشيه هي قاعده ورخيه وكادو. لا زيد عندك قاعده عبره. لا من برا من برا قاعده من ولا من تحت؟ من تحت ندفع برجلي هكا. طلع هيدا وفوتها بلات هدا هو حلف حجره كبيره من هيدا واتق عيسى. وجبات عندك شي حوته تما. بلات زيدها عيسى. زيد جري عندي يا صاحبي. حط التليفون تما. حط التليفون انا فكيتها. هي تفكات من هنايا. زيدها عيسى. جري يا صاحبي. كرب ابوتي ما عندك معاك يا اخي. اخي يا ربي شوف على ضرب. يا ربي
للاسف الحصيله حوت صغير ما كاين حتى شي حوت كبير بحال هذا الفكرون هذا. شوف قداش قدك هذا الفكرون. واش غندير دابا بهذا الفكرون هذا الفكرون هذا العقريشي هذا دابا شنو غنديرو به؟ واش هذا نسلقوه؟ واش غنقليوه؟ بدي ربيه في المزرعه. قول لي هذا البوان ديالنا بكل شيء اخي. هادشي كيكون في الحاشيه. كويس فين وانا الحجيله صايد اليوم. نشوف قلت له هنا تبارك الله بلاتي. هادي شويه وهذا حرام كتفرفره. هذا هو اللي كيعض. هو هذا. نمشيو نشوف سلطعوا الارض. دابا الا تبعناك ما نطيبوا لا اتاي لا قهوه. نبقاو هنايا بحال الحومه. مشي عليا عافية. تهضر مبارك. يدوها تحرك. اليوم ما تسخط الوليد. ولا خليت شي يفوت هادشي. خلي الفيف ودكش. اليوم ما بغيتوش انت حياتي وانا كنصور كده. شطحي يا ليلى والغروب وعلق عيني. ديالي حبس به دابا ديالي. نجيو لازم السير نجي لهنا. اجي عيش الساعة، عايش الفايب ديال بصح. عايش كهرباء عبد الرحيم صح.
فيه. لك داكشي ديال من اجل البقاء. من اجل البقاء. يلا نمشيو نعومو اخا عبد الرحيم، الله يحفظك. رمي ديك الحوت. اقسم بالله وعصرتيني على الخراز والله. كان خصو الشوايه، خصك تضربو في شي عاود تشوى وتقلبو دغيا. انت وليدك الكلب. عاو لسه ما قاس كضحك. انت كتضحكني هذا. لا شنو اللي ضحك؟ كتشوف ديك العوتات هذوك كتاكلهم. اجمل ما يتمكن بشاخه وين فر والله الا شو قهوه قهوه مزيانه. اما داك الكاس ديال القهوه يلا نمشيو فلوكه يلا. لسه جالس شو غنديرو شي كليسه في فلوكه واعره هتجي يلا الكاميرا يلا. رمي داك الشاشه. لسه جالس كيضحك عليا لهاد الحويتات اللي عدلت. رمي داك الشاشه. خديت الشوات. صور هذا الواقع تشبروا هذا تشبروا الكاميرا. هو تشبروا عبد الرحيم. هذا واقع. القهوه هي وجدت ديالنا. يلا شويه نمشيو يلا نمشيو للفلوك. اجي الفلوك هاي الرحيم. شوف القهوه. اجي الفلوك هاي. ولا قهوه عرفتي شحال قاطعه ولا والله حتى قاطعه مره. ياه ركز على التيلي.
نعاودوها واش انت جرانا؟ نعاودوها حي نعاودوها. ضروري متدكة. ما كتنوج كطحر. المرورية طفيت في التليفون الفيديو غدا. يلا سير زيد. هاد السيد راه ما كيشبعش من العوم انا كاع. واش يا ربي وارحم والديا فهاد النهار يا ربي يا ربي. يلا ضرب جباد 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 يا بارد القلب جباد يا بارد القلب جباد رجع لتحت. يلا غوري غير يلا جباد سير خاطرك اخا عبد الرحيم يلا سير وراك عزيز وغالي. بالله شحال دابا في الساعة شحال 9 اقسم ما ندير الليل. يلا سير بارد القلبة. جباد خيالة وبوم وعلى سخونية والتيشيرت فزقت وعلى سخونية صار طيب. شنو غيشوفوا؟ شوفوا الاخر الاخر انا معك. شنو خصهم يديروا شنو خصهم يديروا؟ خصهم يصلوا على النبي ويتهلاو فيك. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب وعلى اله وصحبه. شد التليفون شد انا كيجيني البرد ملي كنخرج من الماء. شد راه باقي كيصوت والله حتى كيجيني البرد ملي كنخرج من الماء. اول ما عاد سخن ياك الماء بزاف سخون بزاف اصاحبي. عندك دير التليفون. راه هاد الماء هذا جديد والدار ياسر. هو طايب مره والله طايب مره. ما بقيتيش كتبان عبد الرحيم. ها لا راه كنبان اصاحبي راه راسي راه كيبان راسو كيبان. والله ما فلوكه هي خرجوا بها مع الفجر. فلوكه هي شوف الفلوكه كيفاش دايره. راه الباب تسد راي راه ما عرفت واش كيبان لهم هذاك الضوء كيبان الضوء. لا الضوء ضروري ما كيبان. القمره ما عاد فين كاينه عبد الرحيم. يلا بحال يلا غرق. ضرب جباد حاليا راه هاد الساعات ديال الليل وحنا مازال هنايا جالسين كنعوم. راه ما يمكنش هاد السيد راه ما بغاش يخرج ليا من الاول. طبعا هنايا في احضان لا طاير ولا اي شي واحد. دابا راه هاد الساعات ديال الليل. يلا عيسى اش بالك باقي تزيد تعوم ولا لا؟ انا اخي عبد الرحيم شو لعبوا طلعت لك في وسط الماء. تبارك الله. عصر قتل عصر اقتل سير لهيه. يلا تلاح شو صدر يلا تلاح. الله اكبر. حلو هذا مار. شوف الفرخ عبد الرحيم. بغيت نبيع صاحبي شكون يشريه من عندي. فابور ديه حلو فحرت عليه سقي عليه دير له الكروسه اي حاجه. ها هو شوف كروسه يا شوف كي داير ما شاء الله. وريهم اللياقه بدنيه. شوف ما شاء الله تحت الماء راه كان ما شاء الله. شوف هذا الباركور كيفاش داير. شوف وسخون الماء. هذا الباركور كيفاش داير. دابا راه الماء راه هو سخون و9 ديال الليل وهاد السيد راه ما بغاش يخرج ليا من الماء. شنو غندير معاه؟ واش عندكم شي فكره؟ دائما كيدير لي هذا البلان دائما فيما نمشي بلاصه البحر ولا واد ولا اي حاجه والله لا بغا يخرج.